أو عيدك تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. في زحمة الاحتفال بنصر أكتوبر المجيد، يا رب يجعل كل أيام مصر أعياد واحتفالات. مصر بتحتفل باحتفال عظيم، احتفال ونصر أكتوبر المعجزة اللي مصر تخطت بيه حاجز المحال. احتفال أكتوبر اللي بيؤكد على مقدرة المقاتل المصري، احتفال أكتوبر اللي استردت فيه مصر إحساس العزة والكرامة، وردت للأمة العربية عزتها وكرامتها، ورفعوا رأسهم بعد زلة وبعد استكانة وبعد نكسة منكرة. النهاردة احنا بنحتفل بنكرم أبطال أكتوبر العظام، الأبطال اللي على أيديهم تحققت هذه المعجزة، الشهداء من أبطالنا رجال قواتنا المسلحة ورجال الشرطة البواسل. احنا بنقف إجلال وإكبار تقديرا لهذه الرجولة وهذه البطولة منقطعة النظير التي تمثل فحولة الرجولة المصرية. بنقول واحنا بنرفع أكف الدعاء إلى السماء أن يسكنهم فسيح جناته ويلهم أسرهم الصبر والسلوان ويديم على مصر العزة والكرامة، وتحيا مصر.